درت شكل حلزوني. وهذوك الوريدات اللي مشبحه بهم الكعيكعات، هذاك هو اللي قلت لكم درتوه بال moule تاع السيليكون. انا اللي حبيت دير شكل حلزوني بهذا الشكل، لكم الاختيار يعني تشكليه كيما حبيتي. كي تكون عندك العجينة مليحة وشابه تشكلي الشكل اللي حبيتيه راح تساعدك. شوفوا كيفاش راهي طرية ومبسه ما شاء الله، même اللون يعني عسيتها كي كانت طيب جاتني في الذهبي حاجة ما شاء الله doré clair، ما حمرتش معايا بزاف وراهي مبسه تذوب في الفم، صدقوني ولا تذوب في اليد قبل الفم، والله صدقوني ما شاء الله. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم وتجربوها وترجعوا لي في التعليقات، يعني انا نفرح كي تجربوا الوصفة وترجعوا لي بالخبر. شوفوا هنا الكعكات تاعنا كيفاش راهم، هذوك خدمتهم بالغرس وال moule. انا نقول لكم مع السلامة، الى الملتقى في وصفه جديدة ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم وصفه تاع اليوم.